السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ قلت لي ليكتسيون 12. تمام. عفوا 1000. ليكتسيون 1000، الدرس 11. هالمرة راح ناخذ هيج محادثة بين شخصين، نقراها ونترجمها، وحتى السمعي والكتابة وكل شيء انتم اكتبوها وياها. يمكن نختموها الجزئين لان شوية هاي الكتابة قديمة، بس عادي راح اقراها انتم اكتبوها. اوكي. المحادثة بين شخصين، احمد وملا. تمام. اوكي. Frau Müller. Na, Herr Ahmed, wie geht's? ها سيد أحمد، كيف الحال؟ Herr Ahmed, danke gut, ich habe ein kleines Problem, Frau Müller. Mein Drucker funktioniert nicht. Ich kann nicht drucken. شكرا. Gut, جيد. Ich habe ein kleines Problem. أنا عندي مشكلة صغيرة. Frau Müller، سيدة مولر. Meine Drucker، آلة الطباعة. drucken، الطباعة، فعل باسم. funktioniert، لا تشتغل. nicht، لا تعمل. Ich kann nicht drucken، أنا لا أستطيع الطباعة. أنا لا أستطيع الطباعة. أوكي، أحمد عنده مشكلة. Frau Müller، was ماذا؟ Das ist ein neuer Drucker. هذه آلة طباعة جديدة. النويا، نوي نعرف جديد. نويا اي ار، ليش ضفناها؟ هسه شوية ناخذها. هنا همينا نشوف وين هنا كلاين اس اي اس، راح نعرف كلاين، نعرف صغير. اي اس ويا ضفناها ليش؟ راح ناخذ، عفوا راح ناخذها. اوكي. Ist der Computer auch kaputt؟ هل الكمبيوتر ايضا عطل؟ هنا شوف، تقدر تقول ist der Computer، هل الكمبيوتر auch funktioniert nicht. تقدر هيجي تقول، تقدر تقول كابوت عطل. يعني هنا من تقدر تقول mein Drucker kaputt، إشكالي هيجي بدون ما هاي تكتبها. كابوت يعني عاطل، funktioniert يعني تعمل. تمام. Herr Ahmed, nein, der Computer funktioniert, das Telefon auch. لا، الكمبيوتر يعمل والتليفون أيضا يعملان. Frau Müller. Und die Lampe geht gut, geht auch. Es ist eine Altlampe. واللمبة جيدة أيضا، لأنها أو هو تكون لمبة قديمة. لمبة قديمة. هنا عم نشوف alt، هنا alt ليش؟ راح ناخذ شوية. Herr Ahmed، die Lampe funktioniert gut. اللمبة تعمل جيدا. Frau Müller، also nur der Drucker. إذن فقط آلة الطباعة. also nur فقط، nur فقط. also إذن فقط آلة الطباعة. Herr Ahmed، ja. Frau Müller، ich komme gleich wieder. سآتي قريبا. gleich قريبا. wieder مرة أخرى. Ich frage die خذنا الفراغة سؤال. Ich frage mal Paul. سأسأل باول. مال باول. هاي المال تقدر مضيفة عادي تقول ich frage mal باول جوا. هاي الألمان أكو بمناطق ألمان هيك يكتبون مال. I don't know. اوكي، هذا هو كان المحادثة بيناتهم. اتمنى عجبتكم المحادثة. يعني هيك مرات محادثات راح ناخذ ان شاء الله حتى السمع والكتابة والترجمة تصير احسن. خلينا نروح على درسنا هسه.
فعل كونن أخذناه. كونن كلنا نعرفه. إيش كان، إيش كانst، du kannst, sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können. أوكي. هاي الأفعال همينة يعني تقريبا نصها أخذناها، أكثر يعني كلها أخذناها، وبالقناة باليوتيوب ترجمناها وسوينا صرفناها همينة. اللي متابعني يعرف سوينا. أوكي. arbeiten يشتغل، spielen يلعب، drucken يطبع، fahren يسوق، schreiben يكتب، sehen يرى، sitzen يجلس، telefonieren يتصل. راح ناخذ على كل وحدة مثال. الأمثلة اللي عليها: mein Drucker ist kaputt. ايش قلنا؟ mein Drucker ist kaputt. آلة الطباعة الخاصة بي أو آلة الطباعة لا تعمل، تكون عاطلة. Ich kann nicht drucken. Ich kann nicht drucken. mein Telefon ist kaputt. التليفوني عاطل. Ich kann nicht telefonieren. أنا لا أستطيع الاتصال. mein Google schreiben ist kaputt. Ich kann nicht schreiben. قلمي Google schreiben ist kaputt. Ich kann nicht schreiben. قلمي عطل، لا أستطيع الكتابة. mein Laptop ist kaputt. Ich kann nicht arbeiten. اللابتوب الخاص بي يكون عاطل، أنا لا أستطيع العمل. mein Stuhl ist unbequem. mein Stuhl ist unbequem. Ich kann nicht sitzen. شنو معناتها؟ كرسي يكون غير مريح. unbequem غير مريح، bequem مريح. Ich kann nicht sitzen. إذا يقول شلون هاي اللفظة bequem وهيج، دروس الحروف موجودة درس الثاني، روح تابعها إذا عندك مشكلة شي ويا الحروف راجعها مرة ثانية، هذا تعرف ليش لفظنا bequem. تمام. meine Brille ist kaputt. Ich kann nicht sehen. نظاراتي عاطلة، غير جيدة، عاطلة. إيش كان nicht sehen. أنا أستطيع الرؤية. mein Auto geht nicht. Ich kann nicht fahren. سيارتي لا تعمل أو get nicht لا تكون ليست جيدة. يجي عادي تقدر تقول mein Auto ist kaputt، عاطلة بدون هاي بس هيك حتى شوية تكون متغيرة، حتى من يجيكم هيك شي ما تقول هو هيك أصلا مش هون، حتى تعرف إيش كان nicht fahren. تمام. هاي الأمثلة اللي على drucken, telefonieren, schreiben, arbeiten, sitzen, ziehen, fahren. mein Fußball ist kaputt. يعني كرة القدم الخاصة بي لا تعمل أو هي جيدة. Ich kann nicht Fußball spielen. أنا لا أستطيع أن ألعب كرة القدم. الكلمات هاي العكسية: neuer جديد، alt قديم، klein صغير، groß كبير، schön جميل، hässlich قبيح، modern على الموضة، unmodern ليست على الموضة، bequem مريح، unbequem غير مريح. هاي الكلمات العكسية احفظوها زين. اللي عنده فد سؤال فد شي تقدر تعلق تكتب، راح أجاوبك إن شاء الله، ما أنساك. عندنا تويا غالي، بليش رخيص، interessant أمر مهم، langweilig ممل،
هيل مضيء، دانكل مظلم. شباب درسنا مال اليوم شت عطشانة هواية، عفوا. درسنا مال اليوم دير كمبيوتر. شوف ماسكولين، مو ليش ماسكولين؟ لان دير ان كمبيوتر بالنكرة ايش تاخذ الماسكولين؟ اين، مو اينه، اين. اوكي. اذا هسه تجي تقول مثلا كمبيوتر جديد، شوف ein neuer كمبيوتر، كمبيوتر جديد. تمام. شوف عند كل كلمة مذكر عندما نستعمل فيها الصفات تنتهي ب ER، كل الصفات. تمام. ein neu، مو قلنا نوي يعني جديد؟ ليه ضفنا ER؟ يعني شوف الصفة مع التعريف الغير المعنية، يعني الصفة يعني ويا النكرة، ويا أي شيء نكرة، ويا أي شيء آينة. تمام. من تجي توصفها مثلا كمبيوتر جديد هيج تنكتب، مثلا شوفوا كمبيوتر جديد هيج تنكتب. بس إذا كتبت الكمبيوتر الجديد هاي غير مسألة، ويا التعريف المعنية وتعرف دا تحكي على شنو، مو نكرة. هاي غير شي، بعدين نجي وناخذها. هسه خل نفهم هذه ونخلص هذه. أداة الصفة مع أداة التعريف الغير المعنية، أي الصفة مع أداة النكرة، يعني النكرة. الصفة النكرة يعني مثلا الكتاب تقول أو أي كتاب، مو قلنا أين؟ أتمنى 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 فهمتوها. يعني ويا النكرة من تجي توصف شي نكرة ما تعرف يعني نكرة، ايش تسوي؟ المذكر نهايته ER. كمبيوتر مو دير ياخذ ماسكولين، إذا من توصفها ER بالنهاية. تمام. بس الكمبيوتر ما تتغير أبدا، تبقى مثل ما هي. خلينا ناخذ مثلا alt ein alter كمبيوتر، يعني كمبيوتر قديم. der Mann ein schöner Mann، ein schöner Mann رجل جميل، نكرة. أو ein hässlicher Mann رجل قبيح، يعني نكرة، مو الرجل يعني معين، واحد معين وكلهم يعرفوا، لا هذا نكرة ما نعرف منه، بس رجل قبيح. تمام. نضيف ER ويا المذكر لا تنسى. خلي نروح على المؤنث. مثلا المؤنث دي لامب، eine Lampe. خلصنا من هاي، مو eine neue Lampe، eine neue Lampe، eine alte Lampe، eine schöne Frau، eine kleine Frau. تمام. المؤنث من تجي توصفها، تمام، الصفة مالتها بالنهاية تضيفه اي بالنهاية تضيف الصفة شلون يعني النكرة. تمام. النكرة. تمام. عند المؤنث عندما نستعمل الصفات تنتهي الكلمة ب نستعمل الصفة تنتهي ب شنو كلاين صغيرة الصفة. امرأة أو زوجة أو امرأة، سيدة صغيرة، سيدة جميلة. تمام. هاي بالنسبة للفيمينين، ماسكولين ER، فيمينين تمام. واللي عنده فد سؤال فد شي يريد يقولها بالتعليقات يكتب، راح أجاوبك إن شاء الله. Das Telefon neutral، ein Telefon هاي منتهي منها. ein neues Telefon، ein neues
تليفون. ein altes تليفون. تليفون جديد. تليفون قديم. ويا للمدخل المحايد بالنكرة من تجي تصفة شي نكرة تضيف ويا المحايد اس. ويا الفيمينين من تجي توصف شي نكرة تضيف بنهاية الصفة ايه. ويا الماسكولين من تجي توصف فتشي نكرة تضيف بالنهاية اي ار. اي ار. تمام. خلينا نجي البلورال. البلورال دي بوشا. بلورال كاينة بوشا. ايه طبعا نحن نعرف أداة النفي مالها شنو، والنكرة شنو مال بلورال الجمع. منو يعرف يكتب لي اياها؟ ما راح اقول لكم والله، انتو تكتبون. كاينة نويا نوين بوشا. شوف عند الجمع عندما نستعمل الصفات تنتهي الكلمة الموصوفة أو عفوا يعني الوصف مثلا الجديد خلينا تنتهي بإيه. تمام. تنتهي بإي إيه. شوف هسه ماسكولين إي آر ويا النكرة. ها منتصف شي نكرة. فيمينين إي. نوترال إي إس. بلورال إي إن. تمام. راح نجي هم عندنا 4 ويا التعريف الارتيكل مو نكرة يعني معرف. مثلا هذا الكتاب نعرف شنو، هذا الدفتر نعرف شنو، ما تجي توصفها هاي غير شيء بعدين نجي. وهاي طبعا بالنومانتيف. تمام. خلينا ناخذ امثله. Das Bild. Das Bild ist nicht schön. الصورة هذه ليست جميلة. Es ist ein hässliches Bild. هذه أو هو تكون صورة قبيحة. تمام. هنا إذا أنت تجي بالعربي ترجمها تقول هذه، بس هو بالألماني هذا، لأن das Bild الصورة هي مهم هاي. أوكي. Das Buch. Das Buch ist nicht interessant. Es ist ein langweiliges Buch. langweiliges Buch. مملة. كتاب ممل. ليش اس؟ لأن das Buch صفنا شنو؟ كفت كتاب. ما نعرف شنو كتاب اينشتاين، كتاب نيوتن، كتاب ما نعرف شنو الكتاب. فصفناها اس بالنهاية. ليش؟ لأن بوخ محايد. دي بغلة. Die Brille ist nicht hässlich. الصورة النظارة ليست قبيحة. Es ist eine schöne Brille. ما يصير تقول شونن غلط. ليش؟ لأن مؤنثة. دي شونة ضيف ايه بالنهاية ويا النكرة. Der Stuhl ist nicht bequem. الكرسي غير مريح. تقدر تقول der Stuhl ist unbequem غير مريح. Es ist ein unbequemer Stuhl. هذا كرسي غير مريح. تمام. هذا كل ما كان متعلق بهذا الدرس. أتمنى شرح عجبكم، أتمنى فهمتوا كل شي بيها. واللي عنده سؤال استفسار شي يسأل يقول يحكي عادي راح أجاوبه. اللي دا يريد يتعلم من صدق أتمنى من كل قلبي إنه دا يستفاد. أشوفكم دروس الجاية. بالتوفيق إن شاء الله.